استقبل رئيس الجمهورية السيد قيس سعيد بقصر قرطاج السيدين محمد الرقيق وزير أملاك الدولة والشؤون العقارية وعلي عباس المكلف العام بنزاعات الدولة. ودعا رئيس الجمهورية للإسراع في تقديم مطالب مصحوبة بكل المؤيدات للتمديد في أجل تجميد الأموال المنهوبة في الخارج، علما وأن آخر أجل لتقديم هذه المطالب هو نهاية الشهر الحالي، وأن أي تأخير يمكن أن يستفيد منه من نهبوا أموال الشعب التونسي على مدى عقود من الزمن. كما دعا رئيس الدولة إلى إثارة قضايا جديدة ضد كل من استولى على مقدرات الشعب التونسي بعد 14 جان في 2011. وأشار رئيس الجمهورية إلى أنه كان من المفترض تقديم مطالب التأجيل منذ مدة لا قبل يومين من موعد انقضاء الآجال. وتم التطرق كذلك في هذا الاجتماع إلى الإجراءات المطولة والشروط غير البريئة إطلاقا للدول والمصارف التي توجد بها الأموال المنهوبة، إذ أن بعضها يريد حكما حضوريا ضد المتهمين في حين أنها تعلم علم اليقين أن هؤلاء فارون بالخارج. كما أثبتت التجربة أن الأحكام التي يكتب لها أن تصدر في بعض الدول لا تنفذ إلا بعد عقود طويلة، ولا يسترجع الشعب الذي نهبت أموال إلا بقية باقية من فتات، والأمثلة عن هذه الممارسات كثيرة وتتعارض مع أبسط حقوق الإنسان. وأشار رئيس الجمهورية في ختام اجتماعه إلى أنه لو استرجع الشعب التونسي هذه الأموال وهي من حقه وتعد بآلاف المليارات من حسابات بنكية وعقارات ومنقولات لما عاش في هذه الأزمة المالية، فأموال الشعب عندهم وهم يريدون إقراضنا بشروطه. كما تناول الاجتماع ضرورة أن يكون العمل الدبلوماسي موازنا للعمل القضائي، ولا بد من طرح هذه القضايا في إطار المنظمات الدولية الأممية والإقليمية لتوحيد مواقف الدول المتضررة من الاستيلاء على ثروات شعوبها.